اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر، وامح عنا كل ذنب ووزر، وارفع لنا كل الدرجات العلى يا رب العالمين، والنعيم المقيم في جناتك جنات النعيم. اللهم اجعلنا ممن يقوم ليلة القدر إيمانا واحتسابا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك من بركات هذه العشر، من خيرها ورزقها ونورها وبركتها وهداها والعتق فيها من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اجعلها عشر عز ونصر وتمكين للإسلام والمسلمين. اللهم أنجِ المستضعفين من المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين على الصهاينة المعتدين المحتلين. اللهم عجل بنصرهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك بأعدائك أعداء دينك الذين يؤذون أولياءك ويصدون عن سبيلك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعلهم عبرة للمعتبرين يا قوي يا عزيز. اللهم آمنا في أوطاننا، ووفق أئمتنا وولاة أمرنا، وأيد بالحق إمامنا خادم الحرمين الشريفين